في طقس يملأه الرعب وإشعال النيران وتقديم القرابين وارتداء الأقنعة المرعبة، ظهر عيد الهالوين في 31 من أكتوبر من كل عام. يحتفل الغرب بعيد يسمى الهالوين. يعود أصل الهالوين إلى شعوب الكلتيك التي كان موطنها الأصلي في إيرلندا. كان الكلتيك يعتقدون بأن أول يوم من نوفمبر هو بداية لسنة جديدة، وهو الفاصل بين الصيف والشتاء بسبب قساوة الظروف الطبيعية في الشتاء، فكانت تكثر الوفيات. لذلك شعب الكلتيك كانوا يعتقدون بأنه في ليلة 31 من أكتوبر تفتح الحدود بين عالم الأحياء والأموات، وكانوا يعتقدون بأن تلك الأرواح تصيبهم باللعنة وتؤذيهم وتسبب بتلف محاصيلهم. كانوا يشعلون النيران الضخمة ويتجمعون حول تلك النيران ويحرقون بعض المحاصيل والحيوانات لاعتقادهم بأن تلك النيران مقدسة. بعد ميلاد سيدنا المسيح عليه السلام وغزو الرومان لأوروبا، أضاف الرومان مهرجانين إلى مهرجان شعوب الكلتيك. أول مهرجان هو يوم إحياء الموتى، وثاني مهرجان هو يوم لتكريم آلهة الفواكه والأشجار عند الرومان. أما بالنسبة لعيد القديسين فكان 13 من مايو هو عيد القديسين. بعد انتشار المسيحية في أراضي الكلتيك بقي الكثير منهم وثنيين يمارسون طقوسهم الوثنية، وفي عام 1000 بعد الميلاد تم زيادة يوم يسمى يوم الأرواح على يوم عيد القديسين، وقاموا بتغيير تاريخه من 13 من مايو إلى 1 من نوفمبر، وكان ذلك لتشجيع شعوب الكلتيك على اعتناق المسيحية بدلا من الوثنية. وبهذا أقنعوا شعوب الكلتيك بالاحتفال بيومين بدل من يوم واحد، وبذلك يوم الأرواح لشعوب الكلتيك ويوم القديسين للمسيحيين. وصول عيد الهالوين إلى أمريكا بسبب التنوع الذي حصل في أمريكا، فبدأ عيد الهالوين بالتغير. بدأت الأمهات بصناعة الأقنعة المخيفة ليضعوها على وجوه الأطفال ظنا منهم بأن الأرواح الشريرة سوف تخاف منهم، وكانوا يضعون الطعام والحلويات على شرفات المنازل لكي تأكل منها الأرواح ويستطيعون البقاء في عالم الأموات. وفي بدايات القرن العشرين بدأ عيد الهالوين بالابتعاد عن الخرافات أو التقاليد الدينية والتحول لاحتفالات ومهرجانات. اليقطين المرعب. ارتبطت نباتات اليقطين بعيد الهالوين بعد وصول الإيرلنديين إلى أمريكا، مع العلم بأن شعوب الكلتيك الإيرلندية كانوا يستخدمون البطاطس كفوانيس في ذلك العيد. حلوى الروح أو كعك الروح. في بدايات عيد الهالوين في إيرلندا كان الناس يطرقون أبواب المنازل ويطلبون الطعام مقابل أن يقرأوا لهم القصائد، وتطور التقليد عند انتشار المسيحية، فأصبح الأطفال يتلون الصلوات مقابل الحصول على كعك الروح الذي يزينه الصليب، ظنا منهم بأن ذلك الكعك يبعد الأرواح الشريرة عنهم. أما الآن فأصبح التقليد هو أن يطلب الأطفال الحلوى، أو سوف يفعلون بعض المقالب بأصحاب المنازل. أصبح احتفال الهالوين فرصة تجارية للشركات والمحال والمولات. مئات الملايين من الدولارات تنفق سنويا على مهرجان الهالوين، ما عدا الأفلام والمسلسلات التي تم إنشاؤها لتلك المناسبة. الهالوين هو احتفال سنوي منذ أكثر من 2000 عام. كان الهدف منه هو حماية شعوب الكلتيك الوثنية من الأرواح الشريرة، واستمر هذا الاحتفال بتطور حتى وصل إلى ما هو عليه الآن، والسبب هو تخلف وجهل بعض البشر، والمستفيد الأكبر هو الشركات الذين قاموا بنشره في أفلامهم وقنواتهم ومواقعهم لكي يأتي البعض من شعوب الشرق الأوسط ويقلدوهم تقليدا أعمى. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا أن تشاركونا آراءكم بهذا العيد. شكرا لكم.